لانه انا اذا في مبلغ بعد $1,000,000 اذا ما رديته فات على الحبس، شو بعمل؟ بس أنا صار معي شيء كتير بشع، إنه وثقت بعالم قريبين مني ما كان لازم أوثق فيهم وفوتوني بالحيط. ليه فوتوني بالحيط؟ لأنه رحنا عن كاتب العدل، هو محامي صاحبه لبيي، وكاتب العدل اتفق هو والمحامي اللي هو صاحبه لبيي ليعمل وكالة شاملة ليقدر يمضي على اسمي وياخذ اللي بده اياه يتصرف باسمي، وانا على اساس عم بعمل وكالة عادية ورشي مصاري، واليوم صار البلد كله رشوات والعالم تنشرى. مش غباء ما تقري الوكالة؟ لا مش غباء، لانه كل حياتي اعمل كذا وكالة، وانا وثقت بهذا الشخص لانه صديقه لبيي ومن زمان، منه غباء ابدا. انا اليوم مظلومة باللي صار، وانا اصلا بحياتي ما بمضي، يعني انا شخص بعرف شو عم بعمل، بس انا وقتها بوثق بكاتب العدل وبوثق بالمحامي اللي هو صاحبه لبيي بيجي بفوتني بالحيط لانه عارف بقلب جارور البيت شو فيه، هاي ما بتكون غلطتي انا، بس هول بيكون قرطة زعران عم بيجربوا يستفيدوا مني لهن يدبروا امورهم الخاصة. بس القانون لا يحمي المغفلين، بس يحمي المظلومين. مين قال لك؟ هاي بقانونك انت بيحمي المغفلين المظلومين؟ لقط كاتب العدل انه اخذ رشوة، شو يعني؟ كيف لقطة؟ لقط، عملوا تحقيق معه. لقط، احترف. احترف، صح. يعني الفساد من هون ماشي، هذا البلد كله فساد، وانا اليوم يمكن اوقات ما بحب فرجي يمكن انه قد ايه انا زعلانة ومقهوره من جوا، دائما بحب فرجي الصورة انه انا مرتاحة ومبسوطة، لانه بحس الشخص المشهور ما بده يعتل هم العالم. قد ايه اخذوا منك مصاري؟ كثير رودولف، كثير، كل شيء بملكه، كل شيء بملكه راح، بس هلا في محاكم وان شاء الله بالمحكمه اقدر رد البيت واقدر رد الاراضي واقدر رد minimum نص المبلغ اللي اخذوه لي، بس توقفوا بفنزويلا وبدي اشكر الانتربول اكيد، وان شاء الله اقدر احصل، بس مش هلا، انا اليوم بحاله شوي صعبة. من وين معك مريم كلينك 15 مليون دولار؟ جده. نعم؟ جده بملك، دائما بحكي عن الموضوع. جده، ايه جده جده. ورثتي عن جدك يعني؟ ايه صح صح، مش من بيي، ورثت من جدي. لا يعني. لانه جده كان كثير يحبني ومعلق فيي كثير وانا معلقه فيه كثير، ورثني كل شيء. وكل حياتي انا دائما انه هيك اتباهى انه دائما جده، ايه انا ما بشتغل يعني، ما عندي هالشغلة يعني. صحيح. هلا عم تحاولي تعملي مثل باريس هيلتون يعني؟ ما بعمل مثل حدا، انا بحياتي ما بعمل مثل حدا، هالحقيقه. Sorry، هي مشهورة بهذا الموضوع. هي انا مريم، هي باريس هي مشهورة بالشعار اللي عندك اياه، وهي عم تقول، هي كمان بتقول ما بتشتغل مثلا. بس ما قد ايه صار لي انا بال domaine؟ كل حياتي كنت شقرة. انت اهم من باريس هيلتون؟ بلبنان اكيد. بالعالم؟ لا ما بيعرفوني بالعالم بعد 15 مليون دولار هن المبلغ. لا اكثر. عفوا؟ بين مصاري واراضي كثير اكثر. انا عندنا مناطق. البيت اللي قاعدة فيه بعد لإلك او مش لإلك؟ مرهون. مرهون لمين؟ للبنك. اف. طيب بس في شغله منا مزبوطه، اذا اعترف كاتب العدل انه اخذ رشوة لازم دغري يصدر حكم بحق المحامي. انت وين قاعد؟ اي لبنان. Okay. So بدها وقت. قد ايه معك مصاري اليوم؟ اليوم انا فقير، ما معي شيء، ما بملك شيء. مشان هيك عم تشحدي؟ ما بشحت، بحياتي ما بشحت. ليه؟ شو عملت؟ قصدك عن الفيسبوك؟ شو عملت على فيسبوك؟ Okay، هول my Facebook، هول my fans و followers، وناس على اساس بحبوني، وناس انا كل يوم بسليهم ب post انه ما عم بعمل شيء غلط، عم بطلب من الناس اللي بحبوني ال followers يحطوا $2، لانه انا اذا في مبلغ بعد $1,000,000 اذا ما رديته فات على الحبس، شو بعمل؟ فات على الحبس؟ ايه اذا ما برد المصاري، واحد ما بيرد المصاري لانه كمان ضحكوا على شخص وما كان خصه ومديوا باسمي، وانا لازم اليوم فوت على الحبس لانه في $1,000,000 لازم ردهم، شو بعمل؟ شو بعمل؟ مش احسن ما اعمل قصص شاذة وغلط؟ قل لي بس. مثل شو؟ مثل كل هول بيعملوا قصص ليدبروا مصاري وبيغطوا حالهم وبيعملوا حالهم هن ما خصهم وعلى السكت بيشتغلوا امورهم، لا انا علنا بقول للعالم ايه انه اخر شيء وقت واحد وقتها بيكون محصور، خلص ما بقى في شيء، ما بقى في امل قدامه، شو بيعمل؟ غلط اذا طلب من ال fans تبعه، ما عم بطلع على التلفزيون اطلب من ال fans اللي بحبوني، لانه في ناس اذا تسكر الفيسبوك تبعي انه بيضيعوا، مش عم بمزح. بس انت هلا شو عم تعملي هلا بهالاثناء؟ عم تقولي معك صفر، عم تقولي انه كانك قطعتي ناقص، يعني لو قلت لي قلبي ناقص نقطع رقم يعني بس ما تتساءل رجا، هو سالني سؤال. انا ما جيت انا حكيت، لو ما سالني ما حكيت. في ناس عم يتهموك بالكذب، وانت عم تلفي هاي الخبرية لحتى يشفق قلبهم عليك وتجمعي مصاري. مشكلتهم مش مشكلتي. يصطفلوا، ما خصني. مين خصه؟ يصطفلوا، يفكروا اللي بدهم، اللي بيشوفني كذابه هو مشكلته. مش هو لكثير الجدل حواليك مريم؟ اكيد لا، اكيد ما في كثير الجدل بهيك موضوع. اصلا في الناس، انا اصلا بدي اقول شيء، كون كثير صريحه.